ما تزعليش ما تزعليش مش زعلي لو جم جلولك انه مش باين عليه أثر الفراج ما تزعليش لو جم جلولك انه مش باين عليه أثر الفراج وانه مش بيجيب في سيرتك وانه عادي لبان عليه أثر الفراج ولا فيه ألم ولا فيه اشتياج حجاش قصيدة كتبها فيك هي دي اللي طلعتي بيها أما هو خلاص نسيك عدتوا ولا حيشتريها وإحنا قلنا لك زمان ما بتسمعيش فما تزعليش نقول تاني ما تزعليش لو جم قالوا لك إنه مش باين عليه أثر الفراج وإنه مش بيجيب في سيرتك وإنه عادي لبان عليه أثر الفراج ولا فيه ألم ولا فيه اشتياج حجاش قصيدة كتبها فيك هي دي اللي طلعتي بيها أما هو خلاص نسيك عدتوا ولا حيشتريها وإحنا قلنا لك زمان ما بتسمعيش فما تزعليش ثم هو ما كانش نجوة ما كانش نجاوة ثم هو ما كانش نجوة ما كانش نجوة كان بيتأخر عليكي بالساعات وكان مفلس وشكله يعني ما كانش هو ما كانش نجوة كل أصحابك عبوه أهو غرف داهية وبكرة يركع تحت رجلك سيد أبوه بس يمكن كان حنين حبتين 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 كان برضو بيسخف عليك كنت فين ورايحة فين وجاية فين بس كان بيبان عليك لما اسمك كان بييجي في الكلام تلمع عينيك بس برضو كان سجيل كان سجيل ما كانش بيجدر ظروفك كم مرة قلتي بستحيل ويصر برضو أنه يشوفك وما تزعليش ما تزعليش من جساوتي الدنيا وإعنادها العجيب أنا كنت فاكر نفسي أجوب من نصيب وكنت بطمصمص على اللي مكملوش مين كان يقول إن النهاية تكون فشوش أنا لسه فاكر وكفتك وسط البنات فاكر هدومك وابتسامتك والكلام حتى السكات إذا كان فراجنا صح فيكي كان وجع أنا كل ليلة بتدبح بالذكريات أنا عندي ركل بحطي فيه كل الحاجات كل القصايد والألم كل البنات جي تركنك جواه رفض وما كفكيش فما تزعليش وإن جوم قالولك إنه مش باين عليه أسر الفراج ما تسدي إيش أنا بس طبعي جعود أنا بس طبعي جعود عرف القعود اللي جمل أنا بس طبعي جعود وبكتم جوا مني مش فاكر أنانا وجرحها طبان علي بعدها مش كنت بتنطط وغني والناس تشوفني تقول حجر ولا توجع ولا تكسر زي والناس تشوفني تقول حجر ولا توجع ولا تكسر زي الجبل ما بينحنيش ما تسديجيش أنا لما سبتك كل الحاجات اتغيرت ريحت الشوارع والدكاكين الجديمة والبيوت كإني ببدأ من جديد رحلة حياتي أو بموت حسيت كإني نهيت حياتي خنكتها أنا كنت متخانج معاكي وقتها بكنت شكسه دا قولي كمشي ما ترجعيش بس إنتي كنت صغيرة ما فهمتنيش معرفتش أترجاكي وإنتي بتتبحيني الطبع غلاب وإنتي عارفة وكنت لازم تعذريني معرفتش أترجاكي وإنتي بتتبحيني الطبع غلاب وإنتي عارفة وكنت لازم تعذروني ربوني عالهبة ربوني عالهبة وعالحب بجيامة واني لما البت تتجى اليوم عليك بالسلامة سدجيهم سدجيهم لو جلولك اني عصبي او فلاتي واني بعرف اي وحدة وقلبي بيغير يماتي سدجيهم لو جلولك اي كذبة عن حياتي بس اوعد سدجيهم لو جلولك انه كان كذاب معاكي محبكيش وانجم جلولك انه مش باين عليه اسر الفراج ما تسدجيهم